بسم الله الرحمن الرحيم، صلاة والسلام على رسول الله. أهلا وسهلا بكم في فيديو جديد من قناة مملكتهم الجزائرية. اليوم إن شاء الله جبت لكم واحد الوصفة يعني شبه طبية، يعني من الطبيعة ومليحة بالبزاف للسعال، لهذاك الاحتقان اللي جينا تاع كما نقولوا الذبحه الصدريه هذيك، اللي كامل على بالي بلي الناس كامل راهي تعاني من هذا المشكل هذه الايامات. ربي يعافينا ويعافيكم ان شاء الله ويرفع علينا هذا البلاء. هذه الوصفه كما قلت لكم البنات وصفه 100% من الطبيعه، يعني امنه لا ضرر عليها باذن الله. وواش نحتاج لها؟ عندي هنايا كميه تاع البابونج، وعندي كميه تاع عشبه المراميه، وراح نحتاجو شويه تاع اوراق الرند، ولا يعني بالضبط 5 اوراق تاع الرند. هذا الرند يكون جاف، يعني ما يكونش هذاك الاخضر، لازم يكون المجفف. وجهه اخرى عندي شويه تاع السكر، حوالي 200 غرام تاع السكر مع 200 مليلتر تاع الماء. على بركه الله. واش نحتاجو؟ اول حاجه نحكموا هذوك الخمس اوراق تاع الرند مع ملعقه كبيره ونص تاع البابونج، وراح نزيدوا له 4 ملاعق كبيره تاع عشبه المراميه. كامل هاد الاعشاب البنات راهم جافين ولا يابسين، يعني ماشي اعشاب طريه. وهاد الاعشاب تلقاهم طبعا يتباعوا عند العشاب، والكميه والثمن تاعهم راه جيد رخيص البنات. بالنسبه لي انا هاد الكميات اللي راهم في السواشي يعني 5000 فرنك، هذا ما كان. غسلت هذوك الاعشاب، يعني حطيتهم هكذا في صفايه تحت العين، غسلتهم جيدا باش ما تكون عليهم اتربه ولا. وبعدها نجيبهم هكذايا نقطرهم طبعا، ونقطع هذيك الاوراق تاع الرند ولا اوراق الغار، نقطعهم هكذا قطع صغيره ونخليهم جانبا. نروحوا باش نوجدوا الكراميل. واش نحتاجو هنايا؟ في كسرونه راح نجيب قلت لكم 200 غرام تاع السكر العادي، ولا هذا الكاس تاع 250 مليلتر يكون يعني مملوء، ناقص منه تقريبا اسبوع. راح نحط الكسرونه تاعي فوق النار، تكون قليله جدا. يعني النار ما لازمش تقويوا لها في هذه المرحله، هكذا كما راكم تشوفوا. ونحط الكسرونه تاعي في البدايه، راح نغطي عليها حوالي من 2 دقائق حتى 3 دقائق، يعني حتى وين تشوفوا الحواف تاع الكسرونه تاعكم ولا السكر تاعكم بدا يذوب في الحواف. يعني تستعملوا الملعقه ولا سباتولا، ملعقه خشبيه طبعا، هكذا. ونبداو نحركوا في السكر تاعنا. دائما هنايا في هذه الوصفه النار لازم تكون قليله جدا، باش يعني اول حاجه الكراميل تاعكم يعني ما يطلقناش، ما يوليناش مر. وثانيا تنجح معنا الوصفه. هكذا نبقى نحرك في السكر تاعي حتى وين يذوب كليا ويولي لي على شكل كراميل. هاوليك هنايا بعد ما بدا يذوب لي السكر كما راكم تشوفوا، هكذا يعني نسعفوا غير بشويه حتى نولي لي كراميل سائل. هايليك بهذه الطريقه. هنا خلاص السكر تاعي راه ذاب كليا، والنار دائما راهي قليله. في هذه المرحله راح نجيب 300 مليلتر تاع الماء، يعني هاد المقادير لازم تكون مضبوطه يا البنات. ونفرغوا هكذا فوق الكراميل تاعي غير بشويه، يعني حاذروا هنايا لانه الكراميل مع الماء لا قدر الله لا تتحرقوا ولا حاجه. هكذا نفرغ الكميه تاع الماء اللي عندي. وفي البدايه طبعا السكر راح يتحجر معكم، يولي لكم على شكل يعني كتله واحده، ما تخافوش. بعدها غير شويه يبدا في الغليان، راح يتحول يعني يعاود يذوب في وسط هذاك الماء. هكذا نبقى غير يعني نسعفوا هكذا غير بالملعقه ولا بسباتولا حتى يذوب كليا. هنا خلاص شوفوا راه السكر تاعي كامل عاود ذاب في وسط الماء. في هذه المرحله راح نجيب هذيك الاعشاب اللي كنا غسلناهم وقطرناهم جيدا، راح نفرغوهم في الخليط تاعي مباشره، ولا في هذا السيرو هدايا هكذا بهذه الطريقه. وراح نخلي هاد الاعشاب يعني يغليو، نحسبوا لهم يعني بالضبط 3 دقائق بعد ما يبداو بالغليان. النار دائما تكون قليله، نحسبوا لهم بالضبط 3 دقائق ونطفيو عليهم
نحطوا عليهم طبعا نغطيو على الكسرونه تاعي ونخليها مده 10 دقائق، وباش نشوفوا الوصفه تاعنا ولا السيرو تاعنا واجد ان شاء الله. وهنايا هاوليك السيرو تاعي ولا الشراب اللي وجدناه بعد ما جزت عليه 10 دقائق وهو هكذا مغطي. في هذه المرحله طبعا راح نجيبو صفايه ونصفيوه. شوفوا اللون اللي تحصلوا عليه، يعني اللون تاعو بزاف هايل، ومام الطعم تاعو ما تخافوش حتى للصغار يعني راح يتقبلوا الطعم تاعو لانه اصلا الطعم تاعو حلو. نجيبو هكذا قارورات زجاجيه، يعني ماذا بكم تكون زجاجيه وتكون معقمه باش يضاين معكم هاد الشراب هدايا. انا بالنسبه ليا بعد ما عقمت هاد القارورات يعني راح تعطيني بالضبط هاد الكميه هذه، يعني 2 قارورات راح نصفيهم، ولا عفوا راح نصفي هذاك الشراب. هاوليك وكما قلت لكم يعني هاد السيرو ولا هاد الشراب امن جدا يا البنات، على للكبار للصغار وحتى يعني الاطفال الرضع ما تخافوش، يعني فوق العام كامل تقدروا تعطيو لهم ملعقه صغيره صباحا وملعقه صغيره قبل النوم، راح يفيدهم بالبزاف. وبالنسبة للكبار راح تتناولوا ملعقة كبيرة صباحا وملعقة صغيرة قبل النوم، وصدقوني يعني من النهار الاول راح تشوفوا التحسن، راح تشوفوا هذيك الذبحة الصدرية بدات تروح والسعلة بدات يعني تخف عليكم، لأنه هاد الوصفة يعني جربتها أنا قبل وباش حطيتها معاكم. وبالنسبة للفوائد تاع سواء المرامية ولا البابونج ولا حتى أوراق الرند تقدروا تشوفوهم يعني في الموقع جوجل ولا في أي كتاب خاص بالأعشاب الطبية ولا الطب البديل، تعرفوا الفوائد تاعهم. فوائد تاعهم بزاف هايله، وبالضبط كي تلموهم هكذايا يعني هاد الاعشاب في 3 راح يعطيكم نتيجه بزاف هايله. قلت لكم يعني ملعقه كبيره الصباح وملعقه كبيره قبل النوم، هذه للكبار، وللصغار ديروا ملعقه صغيره. وفقط هاد العلب قلت لكم يعني خليوهم في مكان كيما حالة الدواء اللي نشروه، خلوه في مكان ماشي يعني مرتفع الحرارة وماشي بارد خلاص، وتناولوه راح نشوفوا الفرق بعينيكم. ونتمنى ان شاء الله هذه الوصفه تجربوها، وربي يشفيكم كامل ويشفينا، وربي يرفع علينا هذا البلاء هذا يا رب العالمين. وانا ما بقى لي الا نقول لكم الى فيديو واحد اخر بحول الله، ووصفه ولا تدبيره واحده اخرى. دمتم في رعايه الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمه الله.